حزب الله وحلفائه okay عندهم مرشح اسمه سليمان فرنجية، واضح. يا بتجيبوا سليمان فرنجية يا ما في انتخابات رئاسية، وبالتالي مش معناتها انه اذا في مقابلك انت خصم فاجر وجلق وجئم وعم بيتلاعب بالامور مثل ما بده انك انت تسايره. بدكم تتحضروا للاحتمالات يلي كل العالم رح يتآمر علينا ليقدر يجيب واحد مرت رئيس جمهورية يمرق مصالح العالم قبل ما يمرق مصالح لبنان. ما لنا مستعدين ولا بأي حال من الأحوال نروح على أي مرشح بده يخلينا نستمر بقعر جهنم. رئيس جمهورية من عيار كتار يلي مرقوا على رئاسة الجمهورية من الاستقلال لليوم. أنا رأيي ياخذوا okay بعد 4 سنين تنتخب ولاية ماكرون يرشحوا بفرنسا مثل هيك. اليوم بده يكون رئيس الجمهورية اللبنانية لبناني قبل ما يكون سوري، قبل ما يكون أمريكاني، قبل ما يكون فاتيكاني، أو قبل ما يكون أي شيء آخر.